السلام عليكم اخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بصحة مزيان؟ كلشي هو هذاك، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. اخوان، بغينا نبارطاجيو معكم واحد المعلومه. عندنا في واحد التوران، دائما مع التوران. المهم بقاو معايا واجيو باش تشوفوا المشكل اللي عندنا في هاد التوران هذا. المشكل اللي عندنا في هاد التوران هذه كما كتشوفوا معايا، لاحظوا معايا هنا في الطابلو دابور عندنا واحد التيموان شعل لنا هنايا. هاد التيموان اشنو كتقولنا بلي راه عندنا النيفو ديال الزيت طايح، يعني النيفو ديال الزيت ماشي كوريكت، ني با كوريكت. في هاد الحاله يقدر يكون السبب اللي شعلنا هاد التيموان هو السونسور اللي كيجينا في الكارطير ياك، ولا السبب ديال ان الزيت ناقصه في الموتور، يعني الزيت خاصنا نزيدو لها الزيت. ولكن هاد الطوموبيل هادي الزيت، النيفو ديال الزيت في لاجوج كتعبرو كتلقاه هو هذا، والتيموان شعنا عندنا هنايا. واجيو تشوفوا معايا الناض ديالك اش كيقول لنا. نتمنى هكايا، كنظن باين هكايا، نديرو لها هكايا. كما كتشوفوا معنا عندنا هنايا في الزيروويت الكترونيك ديال الكليماتيزور الشوفاج. هذيك اخي اسامه ما عطيه والو، عطيه واحد ديفو هو اللي عطينا باش نشوفو، ما عطيهاش شي حاجه في الكابطور. الزيت عبرتيها انت مزيانه، قلتي لها الزيت يعني الزيت راه مزيانه، حيت عندي واحد ديفو هنايا. المهم انا نمشي كما كتشوفوا معنا الاخوان هنايا. الا كتلاحظوا معنا في الزيروويت الكترونيك ديال كليماتيزور الشوفاج عطينا هنايا باللي اش كتقولنا الكالكيلاتور دون لو كومبيني دانستريمونت وكان سينيال وكان كومونيكاسيون. وعطينا مشكل في الكالكيلاتور كومبيني دانستريمونت عاوتاني في التحت، ماشي في ربي سمح لي، ماشي في 19 الكيت واي. غندخلوا لها نشوفوا شنو غادي تعطينا تمايا. نكليكيو نشوفوا شنو تعطينا. ليكتور ديفو عطينا عاوتاني تماياك كالكيلاتور دونتي ديماراج وكان سينيال وكان كومونيكاسيون. غادي نديروا واحد ليفاسمون، نديروا افاسمون لكلشي، افاسمون جلوبال لكلشي. نديروا الافاسمون ديالنا لكلشي. اخوان غير سمحوا لي على التصوير وصافي، راه ما لقيتش شي بوزيسيون اللي غادي نشد داكشي نيت، ولكن نتمنى انه يكون كيبان لكم. ليفاسمون كملاش عندنا، يعني كيعطينا دابا كاع جميع لي بواشي نورمال، يعني راه مزيانين. ولكن حنا غادي نعاودو نخرجو ونعاودو نديرو واحد تيست رابيد ونشوفو ديك اشنو غادي يعاود يرد علينا، اشنو غادي يقول لنا. وبالنسبه للتيموان كما كتشوفوا معنا راه باقا شاعله في الطابلو دوفور ديال النيفو دوي، راه باقا شاعله. اما لا بي اس هادي راه غير دير ديغنوستيك وغادي يطفو، ولكن الاخرى كتبقى شاعله عندنا. كما قلت لكم هو الدري الميكانيك اللي راه بدلوا لها الزيت، بدلوا لها كلشي، ولكن باقي داك المشكل عندنا تمايا. غادي نعاودو نتسناو الاخوان. كما كتشوفوا معايا الكابتور اللي عاطينا هو هذا، الكابتور اللي كيعبر لنا النيفو دوي هو هذا. الكونيكتور ديالو هو هذا، كيكون عندنا فيه ماس بلوس سينيال، يعني الا كيدير لنا لانفورماسيون يعني غير الطوافين اللي فيه ما فيهش شي حاجه اللي كبيره، يعني ضروري غنلقاو فيه ماس بلوس سينيال. وهذا هو السونسور ديالو اللي كيلصق. اللي غارق في الامر نتوما غادي تشوفوه معايا. انا غادي نحيد له البريز دابا، هو نحيد له البريز. نتمنى انه يكون كيبان. انا محيد البريز ياك، غادي نجي ندخل. شوفوا معايا باللي الطوموبيل مريضه. غنجي نختار غير هنايا، ندخل الكالكيلاتور ديال الموتور. ها هو طلع ليغ لو ميموار دو ديفو ديال كومبيني دانستريمون مزيان، يعني راه قال لي دخل قرا الكالكيلاتور ديال لانستريمون تشوف شنو فيها. لانستريمون 17. نشوف دابا واش غيطلع لي شي مشكل باش نعرف بلي راه تعرف عليه مزيان. يعني دابا راه هنايا كنلاحظوا بلي ترانسميتور دو نيفو اي 2
تومبيراتور دويل، يعني هاد السونسور راه كيعبر لنا لا تومبيراتور وكيعبر لنا النيفو. هاد السونسور هذا راه كيعبر لنا لا تومبيراتور كما كتشوفوا، هو عطانا النيفو وقال لك ودرجه الحراره ديال الزيت، يعني راه مزيان. نركبوه بلاصتو، ركبناه بلاصتو كما كتشوف معايا، ركبناه بلاصتو. التيموا كما كتشوفوا معايا هي راه باقا شاعله، التيموا باقا شاعله. غندير لي فاسمون والطابلو دوبور، مزيان. نشوف ندخل نقرا، عاطيني باللي ما كاين حتى شي مشكل، ولكن التيموا راه باقا شاعله كما كتشوفوا معايا، ها هي دي باقا شاعله. غندخل الكالكيلاتور الموتور ندير لها لي فاسمون، ربما يكون هذاك هو الميساج باقي في الكالكيلاتور الموتور داكشي باش طالع. يعني كنبغي نشارك معكم الطريقه باش كنخدم انايا وشنو هما الخطوات اللي كندير. عاد كنبدا نفسخ، غندير لي افاسمون وكان ايرور وكان كود، يعني عاطيني باللي راه نورمال، ولكن التيموا ديالي باقا شاعله، التيموا باقا شاعله كما كتشوفوا معايا. غنسكت ونعاود نديماري، باقا شاعله. ماشي الهبال هذا. غادي نعاود نخرج ونعاود ندخل الكالكيلاتور د الموتور، شوف واش باقي عندي شي ديفو فيها. يعني هنا كتقول لي ما كاين عندي حتى شي مشكل. فهاد الحاله هادي الاخوان، فهاد الحاله هادي اللي كنشوف انايا واللي كيبان ليا زعما البيست اللي غادي نخدم عليها، فهاد الحاله هادي كومبيني ديال انستريمون حتى هو وكان ايرور. وهنا عرفت باللي راه الكابتور كيتعرف عليه الكالكيلاتور د الموتور، فاش كنحيد له الخيط راه كتعرف عليه، كيوصلني الميساج في الكالكيلاتور د الموتور وكيوصلني ميساج في الطابلو دوبور. يعني هنايا راه الكابتور ما عندي فيه حتى شي مشكل، حتى حاجه ما عندي فيها مشكل من غير الكوطي ديال الطابلو دوبور. اخوان حنا راه باقيين مع ديك التشوران كما كتشوفوا معايا. ندير الطامور دابا راه طافي الحمد لله، الطابلو دوبور راه طافي، ما بقاتش عندنا التيموا اللي كانت شاعله لنا هنايا، راه ما بقاتش. ولكن تبعوا معايا لي زيتاب باش تعرفوا منين كان عندنا المشكل بالضبط. غادي ندخلوا لانستريمون، غنديروا اوكي، غندخلوا لادابتاسيون 10، غندخلوا لير باغ ليست، غنجيو لهنا ديتيكسيون ديال المينيموم ديال الويل. شوف كيبان لكم ديتيكسيون مينيموم دويل، غنكليكيو عليها. غادي نجيو لهنا غنديرو كونفيرمي، غنجيو نكليكيو على هنايا وغادي نجيو لهاد اونطري فالور ادابتي، غادي نديرو مثلا واحد، غادي نديرو لا اونروجيستري ادابتاسيون ايفيكتي افيك سوسي. كما كتشوفوا معنا التيموا شعلات، شوف راه التيموا شعلات كما كتلاحظوا معنا، التيموا راه شعلات عندنا. المشكل كان عندنا فهنايا، يعني هاد الطريقه الا بغينا نطفيو هاد البوله ديال الزيت، حيت بدلنا السونسور بقى نفس المشكل، بدلنا كلشي بقى لنا نفس المشكل. بقيت كنبحث كنقلب وكندير لا روشيرش ديالي في لاباراي، وصلت لهاد النتيجه. جيت لهنايا كليكيت هنايا درت، لاحظوا معايا هنا عندنا فالور اونروجيستري 1. هنايا جيت كليكيت هنايا، دخلت درت 0، حيت الا درت 2 غادي تعطيني ما غاديش تبغي دوز. انا ندير 2، لا انا درت 2. هاي هادي لي دوني دونطري. لا انا سم دابا نستنى نعاودو ا0. كما كتشوف معنا التيموا راه شاعله، راه باقا شاعله. طابلو دوبور كما القاعده ادابتاسيون ستادي،
كما كتشوفوا معنا عندنا واحد، نديرو حنا جوج، ما غاديش تقبلها لنا جوج. هي غادي نديرو له اونجستري. امبوسيبل دو سادابتي، يعني امبوسيبل باش تادابتا. هذا غادي نديرو 0 enregistrer. Bye bye. Adaptation effectuée avec ceci. وهذا ما كان ودي الاخوان، وتحياتي لكم والعافيه يعطيكم عليا. وما تنساوش تدعموا القناه بلي لايك وبلي كومونتير الاخوان باش تعمل فائده للجميع. وهذا ما كان، هذه راه تشوران، هذه راه تشوران، نتمنى تكون كتبان. هذه راه تشوران، ها هي هذه لي بلاك دو ماتريكولاسيون، ما غاديش نقدروا نصوروهم. المهم كما قلت لكم هذه راه تشوران وصافي. المهم هذه هي المعلومه، وهذه هي الريزلتا يا الاخوان. سالينا ردينا كل حاجه بلاصتها، ردينا لي كوفير كاملين بلاصتهم، كلشي هو هذاك. غنسكتو، غنديرو كونتاكت تيموان، ما بقاتش شاعله، نديماريو. الطابلو ديالنا ولا نورمال، كلشي هو هذاك. وهذا مكان، وهذه هي المعلومات ديال الاخوان. نتمنى انه يكون ينال الاعجاب ديالكم هذا الفيديو هذا، ونتمنى من الله انكم توصلوه للبلافون، حيت يستاهل في الصراحه الله.